السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفه جديده وفيديو جديد، لو كيكو سيترون ولا كيك ديال الحامض اللي كيجي منفوخ بزاف وكيجي هشيش وكيجي زوين. غادي نتعرفوا عليه مع جميع الاسرار ديال النجاح ديالو، كيفاش يجينا لو كيك منفوخ، كيفاش يتشق، كيفاش نديروا لو كلاصاج او سيترون، لو سيرو او سيترون اوسي. غادي نخليكم مع الوصفه ونتمنى انها تعجبكم. دونك غادي نحتاجوا 130 غرام ديال الزبده، 3 ديال البيضات يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، 120 غرام ديال السكر سنيدة، 180 غرام ديال الطحين ولا ديال الدقيق، ساشي ديال خميرة الحلويات وساشي ديال الفاني، قشور حامضة وحدة محكوكين، وقشور الحامض المسلين مقطعين على شكل مكعبات، ومعلقه ديال الحليب المكثف المحلى ولا نيستلي ولا ما عندكمش تقدروا ديروا العسل. دونك فواحد لو بول غادي ندير قبيصه ديال الملحه وغادي نهرس البيض. ديما نديروا قبيصه ديال الملحه باش ما تجيناش ريحه البيض في لاباط. كما قلت لكم نيستلي تقدروا تعوضوه بالعسل ولا تعوضوه بالجليكوز، اي حاجه غادي تعوض العسل نقدروا نستعملوها. غادي نزيد سكر سنيده، والمعلقه ديال نيستلي، مهم قياس معلقه كبيره. وغادي غنخلط لو ميلونج، وغادي نكون وجدت لو بان ماغي، وغادي ندير لو بول ديالي في لو بان ماغي. هاد العمليه كنديروها حيت لا طومبيراتور ديال لاباط مهمه بزاف باش كتاكتيفا لا لوفور شيميك الخميره، ولو كيك كيجي منفوخ وكيجي طالع. دونك هاد العمليه مهمه بزاف. دونك اللي عنده ترمومتر غادي نبقاو نخلطوا لو ميلونج حتى يوصل ل 45 درجه. اللي ما عندوش ماشي مشكل، غنديروا لو بول في لو بان ماغي وغادي ندفيوه. غادي نحسوا به غير دفا، ما نسخنوش بزاف ونحيدوه. الناس اللي عندهم ترموميكس تقدروا تخدموا هادشي في ترموميكس، ديروا السكر والبيض ونيستلي وديروهم في ترموميكس وتغيغليو لا طومبيراتور على 45 دوغري. اون فوا يوصل على 45 دوغري تقدروا صافي تحيدوهم ترموميكس ونكملوا لا غوسيت. دونك في اون كاسرول غادي ندير الزبده نديروها تذوب، وحتى هي غادي نخليوها تبرد شويه تدفى شويه باش ما نديروهاش سخونه في لاباط، سينو غادي طيب البيض. فواحد لو بول غادي ندير الطحين، الفاني، وغادي نزيد خميره الحلويات. خميره الحلويات 8 غرام 9 غرام نورمالمون، غادي تزيدوا غير شي شويه من خميره اخرى. وغادي نخلط المكونات الجافه. بيان سور هادشي غربلوه، انا غير ما تشداتش في التصويره، مهم راه عاود تغربلت هادشي. غادي ناخذ داك لو ميلونج ديال البيض والسكر وغادي نزيدوه على النواشف. هاد ماشي غادي نزيدو الطحين على البيض، نو، البيض اللي غادي نزيدوه على الطحين وغادي نخلطو. كيما قلت لكم الا ما عندكمش ان ترمومتر ديروه في لو بان ماغي وغير يدفى، راه ميم با 2 دقائق ولا دقيقه راه كيوصل ل 45 دوغري. غير تحسوا بيه دفى تحيدوه، ما تسخنوش بزاف وما طيبوش بزاف. وبيان سور تبقاو تخلطوا، ما تحبسوش من التخلاط ولا غادي يطيب البيض. دونك فوالا لاباط فاش كنزيدو عليها البيض والسكر كي كتكون. غادي نزيد الزبده على دفعات وغادي نخلط بلا سباتول من الفوق للتحت. غادي نبقى غادا بحال هكا حتى تانكوربورا الزبده مع لاباط وكتكون عندنا اون بات هوموجين. الناس اللي عندهم ترموميكس ما تكملوش لا غوسيت كامله في الترموميكس. هذاك البيض من الترموميكس تكبوه على لو ميلونج ديال الطحين والخميره. هاد العمليه مهمه بزاف باش لا لوفير شيميك كتاكتيفا وكيعطي المفعول ديالها واللي كيجي لو كيك منفوخ. الا بغينا يجي منفوخ ضروري نديرو هاد العمليه. دونك فوالا غادي نبقى نزيد الزبده شويه بشويه حتى كتخلط لاباط. لا تيكستور ديال لاباط كتكون ما خفيفه ما ثقيله.
ما تشوفوهاش بحال هكا وتزيدوا لها الطحين نو. الا بغيتوها تجي هشيشه بحال هكا كتكون، يسيفي انكم تحترموا المقادير بالقياس ديالهم غادي تجيكم خفيفه. دونك فوالا لا تيكستور ديالها كي كتكون. غادي نزيد قشور الحامض معسلين. كيزيدوا مذاق زوين في هاد لو كيك. الا ما عندكمش تقدروا ما ديروهمش، ولكن راهم كيزيدوا مذاق زوين. وغادي نزيد قشور الحامض. لو سيترون فير من الاحسن حيت كتكون لو غو ديالو كيكون مجهد على لو سيترون جون. وغادي نخلط. غادي نزيد شويه ديال العصير الحامض، غير قياس معلقه صغيره. غادي ناخدو ان مول. الا كان عندكم صغير من الاحسن ديروا بابي كويسون طالع من الفوق باش لو كيك في لو فور كيلقى فين يطلع. دونك غادي نكب لو ميلونج ديالي في لو مول. ودابا غندوزو لاسيوز كيفاش يجينا لو كيك غونفلي وكيفاش يجينا مشقق من الوسط. غادي نهزو واحد الموس وغادي نديروه في شويه ديال الزيت، وغادي ندوزو خط من الوسط ديال لو كيك بالموس. هادشي هذا هو السر الا بغينا لو كيك يجي مفرقع ويجي مشقق. دونك فوالا لو كيك ديالنا مور ما كيطيب كيجي منفوخ. انا طيبته على 160 درجه. ندوزو لو سيرو. غادي نحتاجو 120 غرام ديال الماء، 20 غرام ديال السكر، و 25 غرام ديال العصير ديال الحامض. دونك فواحد لاكاسرول غادي ندير الماء ونزيد ليها السكر وعصير الحامض. غادي نخليه حتى كيغلى هاد لو ميلونج ديال السكر والماء، عاد كنزيدو عصير الحامض باش داك العصير ديال الحامض ما كيفقدش لو غو ديالو. دونك فوالا مور ما كيغلي كنزيد له عصير ديال الحامض وغنخليه يزيد غير شي شويه. غادي نديموليو لو كيك لو بابي كويسون. بالنسبه للطياب انا طيبته على 160 درجه لمده 50 دقيقه بحال هكا. كنعطيه الوقت كافي ديال الطياب، والعافيه ضروري تكون مهيله. الا عندكم ان فور فونتيلي تقدروا طيبوه فونتيلاتور، الا ما عندكمش طيبوه من التحت حتى يطيب وتشعلوا له الفوق. و بيان سور سون بريشوفي لو فور. دونك فوالا لو كيك كيجي من فوق وكيجي عالي وكيجي سورتو خفيف بزاف. غادي نرد لو كيك لو مول باش غادي نسقيه. غادي ناخذ واحد الموس وغادي نسقب لو كيك باش لو سيرو يلقى فين يدخل. لو كيك يكون ديجا برد شويه ولو سيرو حتى هو نخليوه يبرد شويه. وغادي نسقي لو كيك. لو سيرو ما تيكونش حلو، بالعكس كيكون فيه داك لوغو ديال الحامض زوين، وحتى الحلاوه ما كيكونش حلو بزاف، راه غير 20 غرام. دونك غادي ندوزو لو كلاصاج. غادي نحتاجو فيه 200 غرام ديال السكر كلاصي و 60 غرام ديال العصير ديال الحامض. فواحد لو بول غادي ندير سكر كلاصي وغادي نزيد له عصير الحامض. دونك الي دان فوي غادي نحاول نخلط حتى كيتخلط داكشي وكنحصلوا على واحد لو كلاصاج اللي يكون ليس. دونك فوالا غادي نزيد له شويه ديال القشور ديال الحامض غير بور دوني ان بو بلوس دو غو. ناخذ لو كيك غنعاود نحيدو عاوتاني من لو مول باش نكلاصيه. ضروري نديرو واحد لو بلاطو من التحت ولا شي طاوه باش داك السكر كلاصي نجمعوه من بعد. وغادي نكلاصي لو كيك. لو كلاصاج راه كيهبط مع لو كيك. غادي نحاول الا كان باقي شي بلايص ما قاصهمش لو كلاصاج غادي نحاول بلا سباتول نقادهم. دونك غادي نسخنوا لو فور على 250 درجه وغادي نطفيوه وغادي نخشيو فيه لو كيك وغادي نخليوه لمده 5 ديال الدقائق. ملي كدوز 5 دقائق كنقيسوا لو كيك، الا ما كانش كيلصق صافي دير صافي.
دونك فوالا لو كيك ديالنا كيفاش كيجي منفوخ بزاف، و جيسبر لا غوسيت تكون عجباتكم. كيجي هشيش وداك لو كلاصاج كينشف على لو كيك وكيجي زوين بزاف. جيسبر كو لا فيديو تكون عجباتكم، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، والى فيديو اخر